جايز بتاني حلقه من التوتوريال رح بنشوف كيف بننزل الاي دي اي تبع الاردوينو وكيف بنظبطه تنقدر نستعمله تنقدر نبرمج الاردوينو تبعنا. خلينا نشوف. اوكي، مثل ما هلا شايفين نحن رح ننزل حاليا الاردوينو اي دي. كيف بننزل الاردوينو اي دي؟ بنفوت على arduino.cc. بس يفتح ويب سايت الاردوينو الاساسي، بنكبس على سوفت وير، بيجينا الاونلاين تولز والداونلود. نحن بننزل على الداونلود فيتشر. هلا وقتها نفوت على الداونلود ننزل لتحت. اذا كنا ويندوز بننزل الويندوز انستولر تبعنا للويندوز 7 وطلوع. اذا نحن كنا منا ادمن على اللابتوب تبعنا او على كمبيوترنا بننزل الويندوز زب فايل. واذا كنا عندنا الويندوز 10 فينا نفوت ننزل الويندوز اب. هلا للماك نحن عم ننزل الفيرسيون اللي هن عاملينها للماك. فينا نقرر انه نتبرع للاردوينو كشركه، بنلاقي قديش بدنا نتبرع. فينا بس نعمل داونلود بلا ما ندفع مصاري. وهون بينزل الداونلود عندنا بالفولدر الداونلودز. هو منه كتير كبير، يعني حوالي 200 ميجا بايت. ونحن هلا عم نشتغل على الفيرسيون 1.8.12. الحلو انه نقدر كل ما هن يعملوا ابديت نحن نكون عم نعمل ابديت للفيرسيون تبعنا. دونك 200 ميجا بايت رح ننطرهم انه ينزلوا ونكمل كيف نعمل له انستوليشن. بهيدا الوقت كان نزل البروجرام. خلينا نقول لكم انه الاردوينو اي دي اي، الاي دي اي هي بحد ذاتها هي انتجريتد ديفلوبمنت انفايرمنت، which means انه هو اذا بدكم البروجرام يلي نحن رح نكتب فيه، رح نكتب فيه لانجاج يقدر يحوله تتفهموا الاي سي. دونك نحن بنكتب لانجاج نحن بنقدر نفهمه تتقدر الاي سي يقدر هو يترجمها والاي سي تفهمها. دونك هلا شو بنعمل وقت ينزل الفايل؟ بنفوت على الفولدر وبنكبس على الفيشيه تبعنا. عندي كثير من الفايلات، دونك بيبين عنا هيك مثل ما انتم شايفين. دونك نحن شو بنعمل له كوبي اذا بدكم وبنحطه هون على الفولدر تبعنا. دونك بنكبه على الفولدر عنا. بنفتح البروجرام. هلا وقت بدنا نفتح البروجرام بانه هو انه هيدا الفايل انتم منزلينه من الانترنت، دو يو تراست ات؟ اكيد بنقول له اوبن نحن لانه بيدو. ورح يكون معنا نحن اردوينو هلا تنشكها بس تنجرب نعمل ابلود. رح نرجع نفوت اكيد بتفاصيل الابلود وهيك بس تنشوف اذا مش الحال كل شيء. دونك فتح الفولدر تبعنا. هلا رح نشوف نرجع بعدين كل التفاصيل اللي انتم شايفينها هون. خليني فوت على الفايل، سوري، خليني فوت على البريفرنسز. اذا بدي فوت بس تشوف السيتنجز شوي نعرفكم هيك شويه تفاصيل. هلا بالاول هون بقلنا وين رح يسيف كل البروجرامات اللي رح نكتبها. يعني كل بروجراماتنا حيتسيفوا بالدوكيومنتس فايل بقلب فولدر اسمه سوري بالدوكيومنتس فولدر بقلب فولدر تاني اسمه اردوينو. انا عم استعمل لابتوب اختي مشان هيك مكتوب اسمه هون. يعني عندكم انتم يوزرز اسمكم دوكيومنتس اردوينو. هلا عادة لكن مثل ما قلنا أول وحدة هو وين بيسيف السكتشز يعني نحن عم نكتبهم. سكتش يعني هو إذا بدكم عبارة عن البروجرام يعني أنتم عم تكتبوا. تاني وحدة هي لانجاج، دونك فيكم تنقوه بالعربي بالانجلي بحيلا شيء. نحن تركناها على الديفولت. وتالت وحده هي الاديتور فونت سايز. انا تركتها دوز بس انتم اذا بدكم فيكم تكبروها اكثر، فيكم تحطوها كتارز او فيكم تحطوها كانز. هلا بس تكبروها هيك انا بحسها صارت كثير كبيره، بس انه فيكم تحطوها بالطريقه اللي بتناسب عينكم فيها. واخر شيء في عندنا بس شغله وحده ما كانت تجي بار ديفو، هلا صارت تجي بار ديفو، اللي هي فيريفاي كود افتر ابلود. هالفيريفاي كود افتر ابلود صراحه
مهمة. ليش؟ لأنه أنا وقتها بدي أعمل أبلود خلي الأردوينو الاي دي اي يتأكد إنه البروجرام تبعي هو مزبوط، يعني ما فيه أغلاط ما فيه شيء. رح نرجع نفوت شو يعني فيريفاي شو يعني أبلود أكيد بعدين. دونك إذا بدكم بهيدي الطريقة هون هيك قدرنا نعرف كذا شغلة هيك على السريع. في عالم بتفضل إنها تشوف رقم السطر، بس نحن عادة ما بنشوفه لأنه ببين بغير محل. كمان رح نرجع أكيد نحكي عنه. دونك بهيدي الطريقة بنكون شفنا شوي كل التفاصيل. هلا بضل عندنا شغلة وحدة. إذا بنشكل أردوينو بقلب الكمبيوتر تبعنا، هون على التولز كمان رح نرجع نشوفها. بالتولز هون فيكم تنقوا انتم على اي اردوينو عم تشتغلوا. مثلا نحن هون هلا شاكين اردوينو يونو، فبننقي الاردوينو يونو. بس اذا عندكم غير اردوينويات مثل ليلي باد مثل اردوينو ميجا فيكم تنقوا. هلا البورت يلي انتم عم تشتغلوا عليه، اذا بتلاحظوا اول مره وقت تشكوا ما ببين البورت، يعني بنفوت تنشوفها ما بتبين الاردوينو عليه. دونك هون نحن العالم عادة بتوقف هون وبتحس انه في مشكلة. دونك تنقدر ننزل الدرايفر السيريال بنعمل ريسيرش عن سي اش 340 وبنفوت بننزلها من جيت هاب مثل ما شايفين. اكيد لينك الجيت هاب يلي عم تشوفوها هلا فيكن تلاقوها بقلب الديسكربشن تحت الفيديو. هلا نحن بنفوت وبننزل اخر وحده يلي هي سي اش 340 فيرسيون 1.5 صحيح. بننزلها اوكي يلي هي هيدي. نعمل انستول لهيدي الباكج. اوكي هون بدنا نرجع نحط الباسورد تبع الكمبيوتر. اوكي فنحن هلا رح نرجع نقلع الاردوينو عن جديد، ورح نشوف اذا رح يقدر يلقط الاردوينو يلي نحن شكيناها. رح نشوف. اوكي عم نشوف هلا نحن اذا بنفوت على تولز، اذا بنفوت على البورتس بين عندي السيريال بورت. دونك شو هن الستبس اللي عملناها لليوم؟ نزلنا الاي دي اي من ويب سايت الاردوينو. فيري سمبل. بنعمله دبل كليك بيسالني اف اي تراست ذس بروجرام، بقول له يس، بفتح البروجرام. بيرجع ما ببين عندي السيريال كونكشن. بفوت بنزل السيريال درايفر يلي هو المعروف ب سي اش 340 ويلي بتقدروا تلاقوا اللينك يلي نحن استعملناها بقلب ديسكربشن الفيديو. بنهاية الحلقة لليوم بدي أشكر الراعي الرسمي للتوتوريال تبعنا شركة سي بي إلكترونيكس، وبدي أقول لكم إنه فيكم أكيد تتواصلوا معنا عبر الكومنتس على اليوتيوب تحت الفيديو، وفيكم كمان تتواصلوا معنا عبر الويب سايت الشركة أو عبر التليفون. ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب للشانل.